فين الشباب، معكم نزار، جينا في حلقه جديده ديال توب 5. توب 5 ديال اليوم هو توب 5 ديال ابليكاسيون فري اللي كاينه في بيسي. اي واحد ان شاء الله شرا بيسي، اي واحد ان شاء الله فورماتا بيسي، شنو هما اهم 5 الابليكاسيونات اللي كاينين ومهمين بالنسبه للانسان باش ان شاء الله يبدا الاكسبيريونس ديالو مع البيسي ديالو الجديد ولا مع البيسي اللي عاد فورماتا. حتى الدراري اللي ديجا فورماتين بيسي وكيستعملوه ديجا، هاد 5 لي زابليكاسيون غنعطيكم شي جوج اخرين بونيس غتحتاجوهم بزاف ديال لي طاش، غنقول لكم كاملين بلا الصالحين والاسماء ديالهم. ما تنساوش بحال دائما بارطاجيو الفيديو، لايكيو، تابوناو باش تشوفوا الفيديو الساعه اللي كيخرجوا. ودابا ندوزو للتوب 5 ديالنا. الابليكاسيون الاولى ديالنا ولا هي وينرار الابليكاسيون اللي كاملين بينا كنعرفوها، كلشي كيعرفها، لكن بعض المرات ما كتجيش مانستاليه في بيسي، كيتانستالو دي زابليكاسيون اخرى بحال 7 زيب، بحال ارشيف ديال ويندوز. دونك لهذا اول حاجه تاكد منها انها كاينه في بيسي ديالك هي وينرار فابور. واخا كيقول لك انك تخلص، ماشي مهم تخلص، يعني كطلع لك واحد الفنات صغيره كتكليك على فيرمي وكتصدق تستعمل الابليكاسيون دائما. دونك هذه ما تبقاش فيها مع شي مشكل. ابليكاسيون اللي تعاونك اولا اذا تيشارجيتي شي جو تقرا مريبي، يعني مكومبريسي مزيان، هو اللي كيديكومبريسي لك. كانت عندك شي فيشي ايزو عندك في بيسي ديالك تقدر تفتحو بوينرار. الابليكاسيون الثانيه وهي في اس سي واحد الابليكاسيون صالحه كلشي بالنسبه للبيسي، يعني تقرا لك اي فيديو عندك في بيسي، اي اوديو عندك في بيسي تقرا لك هاد الابليكاسيون. فيها لي ميزاجور، يعني اذا كانت عندك شي فورما ما معروفاش كيتريشارجي اوتوماتيكمون ميزاجور، تقدر تعمل به فيديو وال بيبر حتى هو فيه هاد لوبسيون هذا. اذا كان عندك شي فيلم يقدر يقلب لك على السوتيتر ديالو، اذا كان عندك شي فيلم بالسوتيتر ديالو كيقراهم اوتوماتيك، كتختار اي لغه بغيتي. ميديا بلاير اللي مهم بزاف وحسن من اي ابليكاسيون ديال ليكتور ملتي ميديا اللي عندك في بيسي. الابليكاسيون الثانيه واللي هي اوداسيتي ومن لا يعرف اوداسيتي واحد الابليكاسيون ديال الاوديو، كتريكوردي بها الفوا ديالك كما كنريكوردي بها دابا. انا هاد الفيديو كامل مريكوردي باوداسيتي. لي زوبسيون اللي واعرين فيه لي زيفي على الاوديو، تزيد لا باز، تنقص لا باز، تزيد ترابل، تزيد لي زوبسيون في اللو كي، في الهاي كي، الى غير ذلك. اي حاجه بغيتيها في الاوديو، بغيتي فقط تسجل الاوديو عادي ديال شي بودكاست عندك، ديال شي فيديو عندك ديال الجيمين، اولا ماشي حاجه ما عندها علاقه بالجيمين، يعني انت شي فيديو في يوتيوب بغيتي يخرج توب كاليتي، كمثال عندك الاوديو ديالك شي مايكروفون اللي كيجمع صداع، بهاد لابليكاسيون هادي تقدر تزود الصداع ديال البروي اللي كيكون في الباك جراوند، يعني تصفي الصوت. فيه دي زوبسيون بزاف، لا طاي صغيره وتحتاجو مع اي ابليكاسيون كيسجل لك. بغيتي تسجلو ب دبليو اف في اولا تسجلو بالام بي 3، اي فورما اوديو بغيتي تسجل بها البودكاست ديالك اولا الريكوردين اللي ريكورديتي، هذا اللوجيسيال هذا يقضي لك الغرض. دونك اي حاجه بغيتي تسجل الاوديو، هذا نمبر 1 بالنسبه التسجيل ديال الاوديو بالنسبه للبيسي، وفري وما فيهش لا طاي بزاف. الابليكاسيون الرابعه اللي هي اللايت شوت واحد ابليكاسيون غنيه عن التعريف، كتامبريمي بها داكشي اللي كتشوف في البيسي ديالك، يعني برينت سكرين، يعني كابتور ديكرون، يعني تعمل بها الكابتور ديكرون اي حاجه عندك في بيسي. بغيتي تكابتوري ليكرون كامله كتكابتوري ليكرون كامله، بغيتي تابليكي فقط واحد الكابتور صغير على واحد لابار في ليكرون ديالك حتى هي تقدر تعملها. يعني فيه لي زوبسيون بزاف، تقدر تونغوجيستريها في بيسي ديالك، تقدر تبلوديها اونلاين، تبارطاجيها مع الدراري، تقدر تامبريميها ديريكت، وتقدر كاع تخلي لي زانفورماسيون ولا دي زانديس، ترسم شي حاجه ولا تكتب شي تكست اللي خفيف وظريف وتامبريميها تونغوجيستريها في بيسي ديالك. يعني فيه لي زوبسيون بزاف وخفيف، وكيتلونسا مع الويندوز، وكتكليكي على البوطون ديال برينت سكرين اللي كاين عندك في الكلافي وفقط، وكي امبريمي لك هو كيجبد لك اي حاجه بغيتيها. كتسيليكسيوني البارتي اللي باغي تامبريمي وصافي، انت عندك الكابتور ديكرون سهله. الابليكاسيون الخامسه ولا هي فوكسي تريدر واحد الابليكاسيون تقرا بها لي بي دي اف، اكثريه لي بي دي اف بالنسبه للدراري اللي كيقراو اولا كيخدموا كيحتاجوا يقراو لي بي دي اف وورد اوفيس، يعني دي فيشي ديال اوفيس. هذا نخليها لكم لابليكاسيون ما جا. دونك فوكسي تريدر كيحتاج ما فيش لا طاي بزاف، كيحتاج لي بي دي اف، تقدر تموديفي، تقدر تكري واحد جديد، تقدر كاع كاين واحد لوبسيون اللي كاينه في الويندوز انك تكونيكتا باش صيفطتي الفيشي شي واحد، تقدر في نفس الوقت تموديفي في ديك الفيشي اللي صيفط. دونك كاين فيه دي زوبسيون مزيونين، وتا لا طاي ديالو ماشي كبيره بزاف. نزيدوا الحاجه الثانيه ولا هي الليبر اوفيس. الناس كيقراو الناس كيخدموا خصهم لابد الليبر اوفيس، واحد لابليكاسيون
مايكروسوفت اوفيس ولكن فابور. بالنسبه للدراري اللي ما كيعرفوش يتيليشارجيو ويكراكيو مايكروسوفت اوفيس، بغاو شي حاجه سامبل فري، ليبر اوفيس. هاد ليبر اوفيس واحد الابليكاسيون اوبن سورس اللي الناس خادمين فيها والناس كيديفلوبيوها، ناس عاديين ديفلوبرز كيديفلوبيوها، اللي كيخليك تستعمل لي فيشي وورد اكسل فيها لي فيشي ديال بريزونطاسيون. داكشي اللي كيعطيك اوفيس مايكروسوفت اوفيس كيعطيك هاد ليبر اوفيس، ولكن نقولوا ليميتي شي شويه يعني، ولكن كيبقى الثمن فري فابور. وعلاش لا اي حاجه تقدر تعملها بهذا بمايكروسوفت اوفيس تقدر تعملها بهذا الليبر اوفيس هذا. خليت واحد البونيس خفيف ولا هو كيو بيت تورنت. بالنسبه للدراري اللي كيتيليشارجيو في التورنت كيعرفوا واحد لابليكاسيون ديال يو تورنت. هذاك يو تورنت ما بقيتش كنثيق فيها انا، شحال هذه كان وقع فيه مشكل ديال الهاكين، باعت منه وليت كنتيليشارجي كيو بيت تورنت. واحد كيو بيت تورنت حتى هو واحد اللوجيسيال كيديفلوبيوه الناس بحالنا كيديفلوبيو وكيحاولوا يامليوريوه كل مره. تقدر تيليشارجي تغوشيرشي دي فيديو، تغوشيرشي دي تورنت من وسط التورنت هذاك. ولكن انا بالنسبه لي كنستعملو فقط باش نتيليشارج، يعني كنقلب في السيتات اي تورنت بغيت. باغ اكزومبل شي جو خرج ان شاء الله خرج لقاو انه فيه الكراك كنتيليشارجيه، مشي سيت كنتيليشارجيه كيو بيت تورنت. تقدر تختار الابلود ديالك سبيد، داونلود سبيد باش ما تلقاش كونيكسيون على شي واحد معاك في الكونيكسيون الى غير ذلك. يعني ابليكاسيون بارفي بالنسبه للتورنت، وخفيفه وظريفه وما فيهاش بزاف تخربيق. تيليشارجي التورنت ديالك، تيليشارجيه بديك كيو بيت تورنت وصافي ايزي بيزي. وحسن من ديك يو تورنت حيت كبير فيه لاطاي بزاف ولا فيه بزاف ديال المشاكل، لهذا بعدت منه استعملت هذا اللوجيسيال هذا. سالينا توب 5 فري ابس ديال البي سي. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش تفرعوا لي واحد اللايك واحد البارطاج خفيف، بارطاجيوها في فيسبوك. بارطاج فيسبوك 2 سكوند 3 سكوند ما يديركمش من وقتكم بزاف، ويعاون الشان باش تنشر اكثر حيت الشان عاد بدات راكم عارف. فولوني في انستغرام لي زار شوز. نخليكم فيديو سليم جين. تهلاو بيس.